ماشي امام الجنازه ولا متوجه ديك اختلاف ائمه دي ائمه ثلاثه وي جنازه نماز کی مستقل بهتر دي ما شاء الله ابو دلیل لرکا بیگا به خوب بدري جو ټول طالبان حج دي ما شاء الله ما یاد دي زموږ د حج دي ودي الله دې لو کہ ائمہ ثلاثہ وی کہ جنازے نماز کے تل بہتر خبر ہے نا اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پر رسول تل بہتر خبر ہے غیر ہے اور سفیان ثوری وی صاحب وقت تو مکہ دے کر بس افضل وغير افضل والوسيله وبه قال حدثنا قتيبة واحمد بن منير واسحاق بن منصور ومحمود بن غيلان قال حدثنا سفيان بن عيينة بن الزهري عن سالم بن عبد الله قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وابا بكر وعمر رضي الله عنهما لیکن نقل دلائل درتبه خلاول دینا جواب درتو دې جواب خپل حضرت علی رضی الله عنه کړی او د حاشیه کې رښتا تاسو پیګه په خبر په مصنف د ابن ابي شيبه کې عبدالرحمن ابن عبدانه كنت في جنازه وابو بكر وعمر يمشيان امامها وعلي خلفها فقلت لعلي اراك تمشي خلف الجنازه او ذلك مخكر ماندي امامها قال لقد علم يتفضل جفضل المشي خلفها على المشي امامها كفضل صلاة الجماعة على الفرد كذا جمع منفرد لكنهما احب ان ييسر على الناس بذلك ما كيكي جلدوين خلق ما كيكي ما خلق تأثيرنا لكن يقول جفضل تمر فضيلات الجمع منتفع بالآية والقرآن ندام فعلا معلومي كده فضيلات معلومي كده حكما مرفوعة وما سرنور دلائل مكرير دخان جو زمون هغه دلیل هم دی چې مسلمان په مسلمان شپږ خلقونه یو داري چې دې کله فرشي نو یتبعو کله اتباع ته چې مخکې دې درست دی ورپسې درست اما بل دلیل هم دی الجنازه متبوعه ليس معها من تقدمها الجنازه متبوعه ليس معها من تقدمها لحاشية رشتا من صلى صلاة على الجبل له قيراط ومن اتبعها كنا لفظ تجارة اتبعها هذا ما دليل او دابل مصنف عبد الرزاق کے مستند عبد الرزاق کے اوپر ومصنف کے ما مشاكم حتى مات الا خلف الجنة دا کنا او دا غبل مشتا او بلې په خپل خبره لیکلې درته درستو دې او تاسو نصيحت حاصل شي کنه مړي ته په نظر دماغ کې دې مړي درست او بلم دا ادا چې درستو دې مطابق اورو کې تعاون وکړي دماغ کې روانه متعاون اورو کې نه کېږي نو دې په دې ټول په دې ها شابه وبه قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام عن منصور كلهم يذكر انه سمع عن الزهري عن سالم بن عبد الله قال رايت النبي صلى الله عليه واله وسلم وابا بكر وعمر رضي الله عنهم عن جنازته وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري قال كان النبي صلى الله عليه واله وسلم وابو بكر وعمر رضي الله عنهما يمشون امام الجنازه قال حديث کې ورته شو چې نبی اسلام نه ترې مگر رستو نو کله په مخ کې دلی دا غلي دي او چې هغه بل صحابي وي چې نه دلی مگر رستو نه هغه مخ کې لو دي نه نشابه دي قال زهري واخبرني سالم ان ابا كان يمشي امام الجنازه وفي الباب عن انس رضي الله عنه قال ابو عيسى حديث ابن عمر رضي الله عنهما هكذا روى ابن جريج وزياد بن سعد وغير واحد عن الزهري عن سالم عن ابيه نحو حديث ابن عيينة وروى معمر بن يوسف بن يزيد ومالك وغيره من الحفاظ عن الزهري ان النبي صلى الله عليه واله وسلم كان يمشي امام الجنازه وقال الحديث كلهم يرون ان الحديث المرسل في ذلك صح قال ابو عيسى وسمعت يحيى بن موسى يقول سمعت عبد الرزاق يقول قال ابن المبارك حديث الزهري في هذا مرسل اصح من حديث ابن عيينة قال ابن المبارك وغيره من جريج اخبرنا ابن عيينة
قال أبو عيسى وروى ثمام بن يحيى هذا الحديث عن زياد وهو ابن سعد ومنصور وبكر وسفيان عن الزهري عن سالم عن أبي رضي الله تعالى عنه. مسعود کے مرسل لوڑی اور سو کے مستند لوڑی تو کیا ولا ترجیح ورکی تو پڑھا. وإنما هو سفيان بن عيينة رواه همام واختلف عن العلم في المشي أمام الجنازة فرابه عن العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغيرهم أن المشي أمام الجنازة أفضل وهو قول الشافعي وأحمد. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن بكر قال حدثنا يونس بن يزيد عن الزهري. اسحاق کوئی کراکی ہوئی داخل پارا محکم طلب دل هذا فيه راكب لنص الطلب دل او ماشي لما اذا قدر هذا. قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمشي أمام الجنازة وعثمان رضي الله تعالى عنهم. وسألت محمدا عن هذا الحديث فقال هذا حديث أخطأ به محمد بن بكر إنما يروى هذا الحديث عن يونس عن الزهري أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما كانوا يمشون أمام الجنازة. قال الزهري وأخبرني سالم أن أباه كان يمشي أمام الجنازة. قال محمد وهذا صح باب ما جاء في المشي خلف الجنازة. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو بن جرير عن شعبة عن يحيى بن عبد الله الكوفي ثقة إمام بني تيم الله أبو ماجد مجهول راوي عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال سألنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن المشي خلف الجنازة فقال ما دون الخطأ وإن كان شرا فلا يبعد إلا أن أجلتموه بخير إن كان كذا ميت خير ذو خير وأجلتموه تاسو قوله خير ترى خير بخير الذي كان. وإن كان شرا فلا يبعد إلى أهل النار. الجنازة مدفوعة ولا تتبع دبل تابع كما جدت مسجد ليس منها من تقدمها. شابه قال أبو عيسى هذا حديث لا نعرفه من حديث ابن مسعود رضي الله عنه عن هذا الوجه. وسمعت محمد بن إسماعيل وقال محمد قال الحميدي وقال ابن عيينة قيل يحيى بن سعيد المراد في أبو ماجد صرت هذا بالدعاء اليوم هو الوطن فممت حديث المناكير ممكن نفي جنوب صورتها. وقد ذهب بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم إلى هذا وروى أن المشي خلف أفضل به يقول الثوري وإسحاق. وأبو ماجد الرجل المجهول وله حديثان عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه. ويحيى اسمه بن تيمية لا يثق يقنى والحاكم ويقال له يحيى الجابر ويقال له يحيى المجهول أيضا. جابر وزوجه أندامنا بالبيوان فول فاتوكم بعد خلق أندام ما في وروى له شعبة وسفيان الثوري وأبو الأحمس وسفيان بن عيينة فهو ما جاء في كراهية الركوب خلف الجنازة. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عيسى بن يونس عن أبي مريم عن راشد بن سعد عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في جنازة فرأى ناسا ركبانا فقال لا تصح. بكر بن أبي مريم دا خطا دا أبو بكر بن أبي مريم وانا وما خبر بلقل كيك والصحيحة أبو بكر بن أبي مريم أو ضعيف راوي لها. إن ملائكة الله على أقدامهم وأنتم على ظهور الدواب في الباب. فرحتنا الله فقدرون ذي أو تاسوا على ظهور الدواب بكم جابة. وفي الباب عن المغيرة بن شعبة وجابر بن سمرة رضي الله عنه. فيو صلي مع الذرية لشيء جواد يفتح مغيرة بن شعبة أبو داود كده. جابر بن سمرة مسلم كده. قال أبو عيسى حديث ثوبان رضي الله عنه قد روي عنه موقوفا وما جاء في الرخصة في ذلك. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة رضي الله عنه وعنهم يقول كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في جنازة ابن تحته وعلى فرس وهو يسعى ونحن حوله ويسعى يتوقف في غمر مبارك واقرا ذلك كله كانت بدلني نوروديا كيري بلا واپس سفر او بعد حضرات وجنا وعذر ذا وجنا سوريدي شي بيان جوازا تمارو بيجي وبه قال حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي قال حدثنا ابو قتيبة عن الجرح عن سماك عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتبع جنازة ابن تحت حماشه ورجع على فرس قال تلك ياتي واپس فاسرع لله. هذا حديث حسن صحيح وما جاء في الإسراع بالجنازة. زريولا وهو نمور كوال
شپې دایمي ساروا. وبه قال حدثنا احمد بن منير قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري سمع سعيد بن المسيب عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال اسرعوا بالجنازة فان تك خيرا تقدموا اليه وان تك شرا تضعوها. وفي الباب عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه. ابو داود كده قال ابو عيسى حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وما جاء في قتل احمد وذكر حمزه رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو سفيان عن اسامه بن زيد عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم على حدث يوم احد فوقف عليه فلا وقد مثل به فقال رضي الله تعالى عنه حتى تدخله حیوانات خوړلې وي او د قیامت پر ورځ باندې حشر یې شوی وي د بوتونو او خلک به بیا خپل مړي نه ښخوي چې حضور پاک په درنه یې پرې خاص کړي. قال ثم دعا بنمرة فكفنوا فيها فكانت إذا مدت على رأسه بدت الرجلان وإذا مدت على رجليه بدا رأسه. قال فكثر القتلى وقلت الثياب قال فكفن الرجل والرجلان والثلاثة ثم يدخلون في قبر واحد. قال فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عنهم أيهم أكثر قرآنا فيقدمه إلى القبلة. قال فدفنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يصل عليهم. ما خبر کړم دا او روانه ده بیا خیر روانه ده ولې په نه درکړې ما سره په دې کې روایت موجود دي دا د راوي علم نه ده په وخت کې به جنازه نه کړي دا علم ما سره تا روایت جواب د بخاری کې به درته ویلو ثم صلى جنازه په وخت صلات دي کړي على الميت ألا قال أبو عيسى حديث أنس رضي الله عنه حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث أنس رضي الله عنه باب آخر به قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسلم الأعور كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المريض ويشهد الجنازة ويركب الحمار ويجيب دعوة العبد وكان يوم بين قريظة على حمار مخطوم بحبل من نيل عليه قال أبو عيسى هذا حديث على رسول الله من حديث مسلم عن أنس رضي الله عنه مسلم ضعفه مسلم بن كيسان الفلائي. باب وبه قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو معاذ عن عبد الرحمن بن أبي بكر ضعيف له أو متفرد له او ابن ابي مليكه او د ټول صحاح راوي دي عائشة رضي الله عنها قالت لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دمه فقال ابو بكر رضي الله عنه يا شام دیوړو ارض الانبیاء التمدفن یا به مکی دیوړو خپل قبرستان یا به بقیع دیوړو ورپسې جان. سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته قال ما قبض الله نبيا الا في الموضع الذي يحب ان يدفن به. قال فدفنوه في موضع فراشه. قال ابو عيسى هذا حديث غريب عبد الرحمن بن ابي بكر المليكي يضاعف حديث من غير وجه. رواه ابن عباس عن ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب اخر به قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا معاذ بن جابر عن عمران بن انس المكي لكن متفردا ضعيفا عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مسامهم. قال ابو عيسى هذا حديث غريب قال سمعت محمدا يقول عمران بن انس المكي منكر الحديث وروى بعض عن الضعيف عن عائشه رضي الله تعالى عنها. لكن ما اذا كانوا مروا خلاف عقائد بدعات مروجه تغيب بدويل في خلق تزان وسادي وعمران بن ابي انس المصري اثبت وقفه من عمران بن انس المكي وهو ما جاء في الجلوس قبل ان بعضهم عن عطاء عن عائشه دعوا ابن عمر فليبك عائشه لا غلدها. وبه قال حدثنا قبل ان تودع بين بيرته امام احمد وامام محمد زوي يترسو مديني خطشه ولونه بكيني او نور علماء وي چې جماهیر دنه کې ناشته وایي په خبره جنازې سره لاړ دي او مړی کلیم خاص شوی په قبر کې نیم کې نوځلې شوی نو خیر دی یا مړی د وګونه نم د ښکته شوی نو کې ناشته شي دور پسې ځه. قال حدثنا صفوان بن عيسى عن بشر بن رافع عن عبد الله بن سلمان باندې وړي راځه راویان پکې نه وي محمد ابن بشار مندار دې صفوان بن عيسى دې ورته ثقه او بشر ابن رافع ضعیف دی قريب متفردا. عبد الله بن سليمان بن جنادة بن وراقي دم ضعيف. عن أبيه بلال سليمان منكر ضعيف مخالفة الثقات. زي راويان كمدوري بشر بن رافع ضعيف. عبد الله بن سليمان ضعيف. قال نقل به سليمان بن جنادة ضعيف. عن جده جنادة أغسطه
عن عبادة بن الصامت قال كان لكم إذا اتبع الجنازة لم يقل حتى توضع في اللحد. لا منسوخ لخط ويجب لا زور حكم لي. إذا رأيتم الجنازة فقوموا، إذا رأيتم الجنازة فقوموا ومن تبعها فلا يقعد حتى توضع. إذا رأيتم الجنازة فقوموا ومن تبعها فلا يقعد نديكي حتى توضع. أو ذيك الحديث برواية تخرج ثم جلس بعد أين سبت ثم جلس بعد هذه رواية بين سبت أو بالحديث ضعيف منه. فعلى ذله حبر فقال هكذا نصنع يا محمد فجلسهم وقال خذيك بلا ناس غلاس وخير لا رواية ضعيف لذلك ما نسمون كذا. قال ابن عيسى هذا حديث غريب وبشر بن رافع ليس بالقوي في الحديث باب فضل المصيبه اذا احدث ما قال حدثنا سويد بن مسعود قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن محمد قال دفنت ابن سنان وابو ضحى القولاني جالس على شفير القبر فلما ردوا الخروج على القبر فقال له بشر يا ابا سنان قلت بلى قال حدثني الضحاك بن عبد الرحمن بن عباس وابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا مات ولد العبد قال الله لملائكته قبضتم ولد عبدي فيقول نعم فيقول قبضت الله تقبل من قبضت اذا قال كينا فيقول ماذا قال عبدي فيقول حمدك واسترجع فيقول الله ابنوا لعبدي بيتا في الجنه وسموه بيت حمدي. قال الله عز وجل حديث حسن غريب باب ما جاء في التكبير على الجنازه. وبه قال حدثنا احمد بن قال حدثنا اسماعيل بن قال عن زهير بن سعيد بن مسلم عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكبر اربعا. وجنازه على الغائب بميلوا يكشفان النبي صلى الله عليه وسلم ومحدد لكله عن سرير النجاشي حتى رآه وصلى عليه. تكنا أو ضرب البصير. وفي الباب عن ابن عباس ابن عباس حاكم فمستدرك كريم المستنكر. حاكم فمستدرك أو ذلك المستنكر. عبد الله ابن أبي وفاء مستدرك أحمد كريم. جابر فبخاري مسلم كريم. أنس أبو داود كريم. يزيد بن ثابت ومستد أحمد كريم. قال أو يزيد بن ثابت قال زيد بن ثابت رضي الله. قال أبو عيسى ويزيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه وأخو زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه وهو أكبر من شيبة وزيد رضي الله تعالى عنه لم يشهد بدرا. قال أبو عيسى حديث أبي هريرة رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم يرون التكبير على الجنازة أربع تكبيرات وقول سفيان الثوري ومالك بن أنس وابن المبارك والشافعي وأحمد بن إسحاق. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي قال كان زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه يكبر على جنازنا أربعا وإنه كبر على جنازة خمسة فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر قال قال ابو عيسى حديث زيد بن ارقم رضي الله عنه حديث حسن صحيح وقد بعض اهل العلم الى هذا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم او التكبير على الجنازه خمسا وقال احمد اصحاب اذا كبر الامام على الجنازه خمسا فانه باب ما يقول في الصلاه على الميت. قال حسن ربنا يسال سرور تكبير وقيام جنازه ركن او कोई जना दुआ अंदर बके दुआ हुई रुकन दे बाद हजरत में वो जमहूर हुई कि दुआ सुना बस क़ियाम और सरों तकबीर रुकन दे नियत वाला शर्त है. हां وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا ابن زياد قال حدثنا اوزاعي عن يحيى بن ابي كثير قال حدثنا ابو ابراهيم الاشعري عن ابي ابو ابراهيم الاشعري عبد الله النمدي والبسيشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على الجنازة قال اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وسبيلنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. صغيرنا سموراتي نابالغ ما نابالغ قاسم مذكور دي بالغ صغير السن بالغ صغير السن او سو کوئی معشوق دي مراد دي نو بیا د مغفرت زمانہ نو ما ویلو چې محل مذکور سره مصادف کی سبب د چاوي رفع درجات. قال يحيى وحدثني ابن ابي كثير مرادها عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك وزاد فيه اللهم من احيته منا فاحينا على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الاسلام. الاسلام ده انقياد مانون دي
انقياد کو د شریعت د اوامر او تجنب د معاصی کو علماء سلیمان لگا وقیدا وباقي عبد الرحمن بن عوف په مسند بازار کې عائشہ په مستدرک د حاکم کې دا مقتدى په مسند احمد کې د جابر په مسند احمد ابن ماجه کې عوف ابن مالك ومسلم شريف كده ها. قال ابو عيسى حديث والد ابي ابراهيم حديث حسن صحيح وروى هشام بن مستوى وعلي بن المبارك هذا الحديث عن يحيى بن كثير عن النبي سلمة بن عبد الرحمن عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا وروى عكرمة بن عمر عن يحيى بن كثير عن النبي سلمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم وحديث عكرمة بن عمر غير محفوظ وعكرمة ربما يهم من حديث يحيى وروي عن يحيى بن كثير عن عبد الله بن ابي قتادة عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابو عيسى وسمعت محمدا يقول صح الروايه في هذا حديث يحيى بن ابي كثير عن ابراهيم الاشعري عن ابيه قال وسالته غير اكرامه كلا وهم راضي خان وسالته عن اسم ابي ابراهيم الاشعري فلم يعرفه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا محمد بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفيل عن ابي عن عاصم بن مالك رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على ميت ففهمت من صلاتي عليه اللهم اغفر له وارحمه واغفر قال ابو عيسى هذا حديث لیکن سمعت دے بلکہ کہ حافظ تو دے خان او کہ پیغمبر جہر کڑی تعلیمن بے کڑی خان بلکہ کہ حافظ تو راغلی دے ہاں. وقال محمد بن اسماعيل صح شيء في هذا الباب هذا الحديث وما جاء في القراءة على الجنازة.